القضية والملف تاعنا واستماراتنا عند اللجنة المستقلة اللي يشرف عليها السي محمد شرفي، وعندنا الثقة فيه وفي اللجان كل، نحييه من هذا المنبر تاع الولايات كل اللي استقبلونا وقمنا بالواجب، وربي يحفظنا ويحفظكم ان شاء الله، والمجد والخلود شهداء الابرار، وتحيا الجزائر.